ليك بدك كيف يطلعوا القلعه لفوق. كيفك؟ كيف بيطلعوا على القلعة لفوق؟ بتطلع على القلعة؟ ايه بتطلع على القلعة بتطلع طالع من هيك من هذا الطريق من فوق هيك من هون هيك ولا هيك؟ بتوصل للساحة بتروح شوي على الشمال بترجع بتطلع دغري مباشرة بدك تسأل هنيك لحتى تلاقي البنوك لأنه صارت زورة بيك ايه حبيب قلبي يا هلا وإذا بدك خليك لحالك يلا ها Okay. Hoff, die Bremsen sind okay. Gott. Das dürften so einige Prozent sein. Das dürften einige Prozent sein, um Gottes Willen. Hallo, nur noch Halim. Wir müssen wieder runter. Ja, wir laufen. لا فهمت دوره دوره شوف بنطلع بنطلع لفوق ما بنطلعش ما بنطلعش بس انا خبن لا جاي انتم خلاص لقيت قوم